تعالوا نضبط وياكم ايس كريم من حضن الطبيعة. في البداية قص لك لومي، صار لك من اللومي العماني، فز لك ربطة نعناع، وفي البداية على الخلاط حط نعناع وتنكر من الليمون وكريمة وحليب، وما يحلى غير بالحليب المكثف. يا سلام. خلى العصير تضرب وعلى صانعة الايس كريم. غرف لك مغرف من الايس كريم. يا سلام. وضروري انك الزينة والدلعة بالبستاشيو. يا سلام سلم. غوص في هالايس كريم. أوه. هذا اللي ينقال عنه شو ولا غلطة.